بصوا بقى، رجعت لكم بعد ما لمعت وخلصت. انا برضو هديكي النتيجه دي، سامعين؟ هديكوا النظافه دي. وبالنسبه للحيطان، لو في لسلسه، بصوا، سامعين؟ سامعين؟ بجد تحفه. السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض، هنغسل مع بعض الحوض. انا لسه غاسله المواعين دلوقتي على طول، بس هنغسل بقى مع بعض الحوض، وهقول لكم طريقه ازاي نخلي الحوض يلمع ويبرق كده. وكمان الحنفيات السلستين بتاعه المطبخ والحمام واي مكان في البيت فيه سلستين، هنخليه يبرق ويلمع كده مع بعض. تعالوا اقول لكم هنعمل ايه. اول حاجه هنا معايا البريل اللي هو العادي بتاع البيت، اللي موجود في اي بيت، بريل او اي مسحوق انت حباه، حابه تحطي ربس حطي. المسحوق بقى اللي هو السحري بقى، المنتج السحري معانا، حط قعده الحمام. بجد رهيب رهيب، في السيليستين تحفه، وفي السيراميك برضو تحفه. بيخلي الحاجه بجد حرفيا بتبرق، والله يا جماعه بتبرق. جربوه وعلى ضمانتي، وهتجربوه دلوقتي معايا وهتشوفوا بعينيكم. ويلا نشوف بسرعة النتيجة على طول هنعمل ايه. اول حاجة كده هنجيب اي علبة عندك فاضية، ما يكونش يعني تستخدميها كتير للحوض بالذات، لا احنا دي هنخصصها لتلميع الحاجات بس، مش لغسيل المواعين. خلاص اللي هنحط فيه مش هنستخدمه خلاص لغسيل المواعين. تمام. اول حاجه كده هجيب حبه بريل، انا مش هكتر، على قد الحوض وعلى قد حنفيه المطبخ يعني، مش هكتر. تمام، حطيت كده. وهاخد بقى المنتج بتاعنا ده، اي منتج يعني، اي حاجه بتاعت الحمام عندك، مش شرط المنتج اللي انا جايباه يعني، اي منتج موجود عندكم استخدموه. هنفك كده، برضو هنحط كميه كده حلوه، برضو مش هكتر قوي. بس انا هنلبس بقى الجوانتي بتاع اللي بستخدمه بلبسه يعني في غسيل المواعين والحاجات دي، عشان انا هنا صباعي يعني الحمد لله تعبانه شويه فيه، فهلبس الجوانتي عشان الماده ما تاذينيش. تمام. وكمان هحط هنا كده حبه ميه، يعني يكونوا سخنين، مش سخنين قوي يلسعوا ايدينا، لا يعني يكون حبه كده ميه فتره يعني اقدر احط ايدي فيها. بصوا هنا انا ما كترتش ميه كتير، يعني هما دول بس كده هستخدمهم. وكمان ممكن تستخدمهم كمان في غسيل البوتاجاز، هيخليه بيلمع وبيبرق معاكم. تعالوا يلا نجرب. بصوا بقى، نجيب كده نقلبهم كده كويس. نحط هنا كده حبه كده على الحوض، نحط كده حبه حلوين كده على الحوض وندعكهم حلوه قوي. الاماكن بقى ايه كده. يا رب كده يكون الفيديو باين. بعد ما اخلص خالص كمان هوريهولكم كمان عن قرب، يعني من قريب، بجد هي رهيبه بجد. وبعد كده انا قربتكم شويه من الحنفيه عشان تشوفوا التجير اللي عليها. شايفين هنا فيها مجير، مش عارفه يعني هو واضح ليكم ولا لا، بس انا هحاول كده اقرب الكاميرا ليكم وتشوفوها. بصوا هو هنا في كده حبه تجير كده، هندعكها كده مع بعض، فهنلاقي يعني كل التجير ده كله راح باذن الله. بصوا بجد المنتج تحفه يا جماعه، والفكره تحفه، تحفه جدا. جربوها، جميله جدا. هتخلي الحاجات بتاعه السلسلة، الناس اللي بتحب النظافه قوي والبيت بيبرق قوي، هيعجبهم قوي المنتج ده. والجير اللي بيبقى ماسك في الحنفيات بقى، السلستين والاحواض والكلام ده،
بيطلع بكل سهولة والله العظيم، مش هتتعبي فيه ولا في ضعف ولا اي حاجة. هقفل معاكم وهرجع لكم تاني. بصوا بقى، رجعت لكم بعد ما لمعت وخلصت. انا مرضتش اطول عليكم الفيديو، فقلت اوريكم بعد ما اخلص وكده شكل الحوض عامل ازاي. بصوا يا جماعه بجد يعني بيبرق. سامعين؟ سامعين؟ بيبرق. من كتر النظافه بيزيق. بصوا يا جماعه بقى، بصوا الحوض، بصوا قصدي الحنفيه. هي مالكمش دعوه بقى بالميه اللي بتنقط دي، يعني الحمد لله. بصوا هنا التلميع، بصوا بتبرق. بصوا بصوا يا جماعه، سامعين؟ مفيش الجير خلاص راح. بجد المنتج تحفه. استخدموا اللي هو اللي انا قلت لكم عليه، اللي هو البريل على هتحطوا البريل على اللي هو منظف قاعدة الحمام. اي منتج عندك حطيه، مش مشكلة اي شركة، هيديكي النتيجة دي. سامعين؟ هيديكوا النظافة دي. وبالنسبة للحيطان لو فيها لسلسة، بصوا سامعين؟ سامعين؟ بجد تحفة. لو فيها لسلسة لازم بقى المنتج بتاع الدهون، لازم منتج انه الدهون هو اللي يشيل اللسلسة، لكن احنا بنتكلم على التلميع. فانا بقى عملت كده في الحاجات اللي عندي دي. بس انا اكتر حاجة بستخدم البريل ومنتج اللي هو قاعدة الحمام، في الحمام بالذات، يعني في حنفيات الحمام اكتر. يعني قليل جدا لما بستخدمه هنا للحوض، يعني نادر قوي، لاني بيبقى فيه مواد تقريبا كاوية او في حاجة، فبخاف على المواعين تلقط حاجة من منتج قاعدة الحمام. فانا مش بستخدمه كتير الا لما بتكون خلاص الحاجة وصلت للتجيير ومحتاجة تلميع. كده يكون الفيديو بتاعنا خلاص خلص. ويا رب يكون الفيديو بتاعي عجبكم وفي حد قادر يستفيد منه. ولو عجبكم اعملوا شير كتير كتير علشان خاطر ناس تستفيد من الفيديو. واشوفكم بقى في فيديو جديد، واسيبكم في رعاية الله، ومع السلامة. باي.